دورها دور دور. ايه مبسوط. شوفوا، هاجمته وزير الخارجية يوسف رجي، قلت انه مواقفه لا تمثل الحكومة، انه هاي مواقف بتمثل حزب القوات اللبنانية، ما هيك؟ هذا كلامكم انتو. طيب هذا الكلام كلامكم كان الصبح، هلأ المساء شو راح تخبرونا من بعد تصريحات وبيانات رئيس جمهورية ودولة الرئيس؟ أقولكم الرئيس جوزيف عون ودولة الرئيس نواف سلام صاروا قوات، صابتهم العدوى، صاروا قوتية هن كمان، فلذلك تماهى كلامهم مع كلام وزير الخارجية يوسف رجي، اللي لأول مرة من بعد 70 سنة بيطلع وزير خارجية زلمة مفهمكن إياها هيك بالملأ، عم بلعكن إياها، عم تتشردقوا كل يوم. ممكن معقول يكونوا صاروا قوات صابتهم العدوى. ليكو شوفوا انتو ركزوا أكتر شي على جبران حليفكم، لأنه يا حرام يا حرام، ركزوا على جبران اللي فوت لكم واحد مبشم هيك، شي حلو شي مرتب امبارح، طلع من دينيكم، ما بعرف اليمين ولا الشمال، بس انه فات وطلع من دينة من الدينتين، يعني شي كتير حلو، صحتين، bon appétit. انتو بلعوها لهاي قبل واهضموها وبنبقى بنحكي. سلاحكم رح يتاخد، رح يتسلم، رح ينتزع، رح يحتكر، رح مش بعرفني، ما بيهمني هالمصطلحات كلها، هالحكي المنمق. سلاحكم رح يتاخد واجركم على رقبتكم. مبسوطين، زعلانين، مجروحين، مش مجروحين، مثل دينتنا، آخر همنا. خلصت القصة، خلصت خلصت قصتنا، وكانت قصة حلوة كتير. bye bye، قريبا بنغني لكم إياها. قصة أسابيع وأشهر قليلة يعني، وانتهى الموضوع. game over خيي، game over، قصة وقت وبس. نزلوا بهايم قد ما بدكم من حديقة الحيوانات، نزلوا قد ما بدكم بهايم من حديقة الحيوانات بالضاحية، ادفعوا لهم بنزينات، who let the dogs out، who who، ما هيك؟ نزلوا بهايم قد ما بدكم. وصل اليوم لرجاني من بعد قدروا لاقوا له قفص بحديقة حيوانات بيروت بالضاحية، ومثل ما قلت نزلوا بعض البهايم، عشرات الآلاف، مئات الآلاف استقبلوه على طريق المطار، كلهم 20 30 قريع أكتر شي طلعوا. وهيدي يعني الحركات، وعملوا عرضاتهم السخيفة اللي بتدل على مستوى فهمهم ومستواهم الاجتماعي. كل العالم صايرة بتعرفكم انكم متخلفين عايشين بالعصر الحجري. بيطلع لنا الخنزير تبعكم ياخدونا على كربلاء، او بيطلع لنا الكذاب نعيق السلاح لن يسلم، او بيطلع لنا واحد مطلق ماطي او هيداك قبلين، لك هدول كلهم ايه، وسالم زهرين والصحفية والأبوة وهي المجموعة كلها اللي بتسوى هاي والربابة. ايه بدكم تفهموا شغلة، كل هالحكايات والبروباغندا والحركات البلطامة ولت، راحت ايامها، صارت تاريخ. بدكم شوي شوي تستوعبوا انه هلا الحمار ما بيتعلم يدق بيانو، مش رح تصيروا بشر، رح تضلكم حيوانات، بس بنضل نلاقي لكم شغله تعملوها. يعني حتى البهيم الحيوان الجحش بجر عربي، الحمار بيساعد بالفلاحه، بنضل نلاقي شغله تعملوها، ما تعطلوا هم. هلا ما تطلعوا تقولوا لي عم بحكي عن الشيعة، بتعرفوا عن مين عم بحكي، بس قولوا اللي بدكم اياه، لانه بالحالتين بدكم تقولوا اللي بدكم اياه، فمثل اجري قولوا اللي بدكم اياه، لا بيقدم لا بيأخر، البهيم بهيم، ما فيك تغيره. بس أنا أكتر شي بحبها إنه هددوا إنه تذكروا 5 أيار. وشو سبب 5 أيار؟ سبب ب7 أيار، ب11 أيار، سبب بفوتتكم على مدينة مسالمة كبيروت، حرقتوا تلفزيون المستقبل، قتلتوا المدنيين نسوان وطفالة. هاي رجوليتكم، هول رجال انتو، هالقد رجال بتقتلوا نسوان وطفالة ومدنيين. ب11 وقت طلعتوا لعن اخواننا الدروز، حدث ولا حرج، طلعتوا على اجريكم، نزلتوا مش على اجريكم، لانه عرفوا فوق بيعرفوا يتصرفوا الجماعة. ودقيتوا الباب، سمعتوا الجواب، صحتين على قلبكم، تعيشوا وتاكلوا غيرها، وشكلكم رح تاكلوا غيرها. بس هالمرة مش بس بالجبل عن اخواتنا الدروز، هالمرة رح تاكلوا غيرها بكل لبنان. نعم، بكل لبنان، كل لبنان. أنا بتمنى تجربوا تعملوا 7 أيار تاني، بتمنى أشوف هالجحافل البهايم اللي كانوا نازلين من الطيونة ولا بالباء، بعدين كانوا هربانين، بلشوا القوات يقوصوا علينا دخيلكم. لك ما شفناكم بالفيديوهات، لك ما انه منا عم نخترع شيء، يعني صوت وصورة. ما بقى مثل ايام الثمانينات واحد بيطلع خبرية كذبة وبتمشي او ما بتمشي، لا اليوم في فيديو شفناكم نزلتوا جحافل وهربتوا مثل الوز. هول انتو، هاي حقيقتكم. اللي ما بيعرفكم بيجهلكم، نحن بنعرفكم. فإذا بدكم تعملوا 7 أيار تاني وتنزلوا من الطيونة، فوتوا على عين الرمانة، خدمونا، اعملوا معروف، اعملوا لكم جزدورة هيك على عين الرمانة، نزلوا شي 3 4000 5000 تتكون محرزة القشة. ما تنزلوا 50 60، منا محرزة القشة، 50 60 فوتوا مش مشكلة، ما عو نبحوا وظهروا، بس فوتوا 1000 2000 3000 تا القشة لفة تكون هيك انه جونتي هيك حلوة، تكونوا كتار، كونوا كتار، لأنه منخفف تقل على الأكسجين الضايع فيكم. آخ. بس ما تفوتوا بعدين ضربني وبكى، سبقني واشتكى، okay؟ لأنه هاي ما بقى تمشي، لأنه الدولة الموجودة اليوم أنا قد انتقدتها، هلا بدي بلش اتراجع عن كلامي واعترف انه لا كنت غلطان، والحمد لله، وانا كنت اقول يا ريت كون غلطان وطلعت غلطان، وان شاء الله يكملوا هيك وضل غلطان 10 مرات اكثر. هيدا الهدف. الدولة اليوم منا مثل الدول اميل لحود وهدول جماعة السباحة وال LGBTQ رؤساء الجمهورية اللي كان عندكم، يعني اللواط، يعني هاي ما في منها اليوم. اليوم ضربني تنكسر ايده، بكى بنعطيه ورقة كليناكس، سبقني واشتكى بنسد له نيعه منتهية. تفضلوا، انه تفضلوا على الساحة، ما انتو عناتر وحوش. هلا اسرائيل ما قادرين عليها، مفكرين حالكم قادرين على الداخل اللبناني. طب ما الداخل اللبناني عم بيقلكم اهلا وسهلا، خوش امديد بده يخوش بقفاكم خوشة مرتبة. وشكرا.